الزوجات هو زواج رجل واحد من عدة نساء في وقت واحد. وتعدد الزوجات كان مباح في مصر القديمة وله أسبابه. فشفنا إن رغم إن الطلاق كان متاح لكل من الرجال والنساء، إلا إن الكاهن عن خشاشنقي نصح الرجل في تعليماته بعدم تطليق زوجته إذا كانت عقيم، وده بيوحي إن تعدد الزوجات كان هو الحل الملائم. كمان يمكن لزواج رجل واحد من عدة نساء إنه يعمل على اتحاد الأسر معا، وده في حد ذاته بيشكل وحدة سياسية قوية. وكمان تعدد الزوجات بيترتب عليه إنجاب أطفال كتير، فبالتالي مزيد من الهيبة للأفراد والمجموعات العائلية، وده شيء محبب جدا عند المصري القديم. علشان كده شفنا في تعاليم آني إنه قال: فما أسعد الشخص الذي يكسر أهله ويحييه الناس باحترام بسبب أولاده. وتعدد الزوجات شفناه مع ملوك مصر القديمة على مر عصورها، ده طبعا غير المحظيات. فالملك خوفو نعرف له 4 زوجات، منهم حنوت سين وميريت إيت إس. والملك تيتي مؤسس الأسرة الستة نعرف له 3 زوجات، منهم الملكة إيبوت. وتحتمس الثالث نعرف له 5 زوجات. أما بقى الملك أمنحتب الثالث فده فاق كل أقرانه من الملوك، فبجانب زوجته الرئيسية الملكة تي، إلا إن قصره كان بيضم كثير من الزوجات من بابل وميتاني وأشور، بالإضافة لعشرات الفتيات اللي كانوا بيرسلوا كل عام من ملوك الشرق وأمرائه، بالإضافة للجواري اللي كانوا بيجوا معاهم، زي ما شفنا في زواجه من جلوخيبة بنت ملك ميتان اللي وصلت ومعاها 317 فتاة حسناء. والملك رمسيس الثاني تزوج هو كمان أكثر من امرأة، أشهرهم نفرتاري وإست نفرت وابنة خاتوسيل ملك الحيثيين، وترتب على تعدد زوجاته إنجابه لأبناء كتيرة جدا. أما بقى الملك رمسيس الثالث فتزوج هو كمان أكتر من واحدة، إيزت تيتي والملكة تي اللي دبرت له مؤامرة لقتله علشان تحتفظ لابنها بنتاور بالعرش. على ما يبدو إن اللي يتجوز أكتر من واحدة عليه تحمل العواقب حتى لو كان الملك. على كل حال انكشفت المؤامرة واتقبض على متآمرين وتم إحالتهم للمحاكمة، اللي انتهت ببراءة بعضهم والحكم على البعض الآخر بجدع الأنف والأذن، وعلى البعض بالإعدام أو بالانتحار زي ما حصل مع الأمير بنتاور. ولو سيبنا الملوك وجينا نشوف تعدد الزوجات وسط الناس، خاصة طبقة النبلاء وعلية القوم، لأنهم بطبيعة الحال الأقدر على تحمل نفقات الزواج بأكثر من امرأة، فهتقابلنا معضلة حيرة العلماء مع كتير منهم، هي إن مفيش لفظ واضح أطلقه الرجل على زوجته التانية أو التالتة أو الرابعة. واحتار العلماء في حالات كتيرة إذا كان الزوجات اللي ظهروا مع صاحب المقبرة أو اللوحة مثلا، هل تم الزواج بيهم بعد وفاة الزوجة الأولى مثلا، ولا تم الزواج بيهم في حياتها، ويبقى ده مثال واضح وصريح على تعدد الزوجات. ومع ذلك بالتحليل والدراسة تبين وجود حالات ما بينهم لتعدد الزوجات. فهيقابلنا من عصر الدولة القديمة النبيل إيسي حاكم إقليم إدفو، اللي اتصور في مصطبته في إدفو مع 6 من الزوجات. والوزير محو اتصور معاه في مقبرته في سقارة 2 من الزوجات، نبت ونفركاوس. وأميني أحد نبلاء الدولة الوسطى اتجوز 2 ستات، نبت سخترع وحنت. ويبدو إن الدورتين كانوا عايشين في وئام ومحبة، لدرجة إن حنت سمت بناتها كلهم باسم درتها نبت سخترع، وكمان نبت سمت بنتها التانية على اسم درتها حنت. والنبيل أنتف ابن قا متصور على لوحة في المتحف البريطاني مطبوع ب3 زوجات، كل واحدة منهم واخدة لقب مراته حبيبته، حمت اف مرت اف. والحاكم وخحتب الثالث حاكم إقليم القوسية في عصر الأسرة ال12 اتصور في مقبرته في مير رقم C1 مع 4 زوجات، كلهم واخدين لقب ست البيت نبت بر. ولو جينا لعصر الدولة الحديثة فهيقابلنا حاكم إقليم طيبة سنفر، واللي اتصور في مقبرته مع 3 زوجات، سنة ناي سنة نفرت وميريت. ويبدو إن سنة ناي كانت الزوجة الأولى والزوجة الأكثر اندماجا مع عيلته، لأن تم تصويرها مع والديه وعمه وعمته وابن عمه، في حين إن ميريت اتصورت في المقبرة في أوضاع أكثر حميمية مع الحاكم سنفر، وكمان وصفها بحبيبته في وجدانه مرت اف انست ايب اف. واضح إن ميريت قدرت دونا عن باقي زوجاته إنها تستحوذ على النصيب الأكبر في قلبه. وإلى هنا يكون انتهى فيديو اليوم من قناة حبة إيجيبتولوجي، واللي تعرفنا فيه على موضوع محبب جدا لقلب الرجال، ألا وهو تعدد الزوجات. كانت معكم سالي أحمد، حافظوا على أثاركم تحموا تاريخكم، بتمنى لكم هيرو نافر.